اهلا وسهلا، لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا؟ مزيان؟ كلشي في امان الله؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم هاد الساعة هادي جيت عند ماما، جبت الدراري يلعبوا كره. انا غنوريكم، اجيو معايا نوريكم، اجيو معايا نوريكم فين هانتوما. باش تشوفوا شي حاجة. شفتوا هنا كاينين واحد التيرانات، كاينين ما عرفتش شي ثلاثة اربعة ديال ال terrain دايرين ليهم. ايوا كيجيو يلعبوا هنايا كره، وانا جيت عند ماما نجلس معاها. المهم نتوما الشارع والدنيا زوينه. شوفوا كنزه وقيله راها مع ماما خرجت تسخر. صافي كنت جالسة هنايا وانا يزرق لي الفم ودخلت كنجري. شوفوا ماما شنو دايرة، شنو دوش الخنزه، هادو المزيولات. ايوا جيت عند سليمة اختي، دورات معايا، عطاتني الصراحة دورات معايا، عطاتني بزاف ديال الفلوس. شوف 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 شوف، الواحد هو اللي يجي للدار وياخذ الفلوس وياخذ كل شيء. سليمة شكرا، يعطيك الخير. ها وسميتو غتصاوبي قهيوه، عاد نمشي في حالي حتى نشرب قهوة ونتنشوى على القهوة مع سليمة اختي وماما، وعاد نمشي في حالاتي. دابا نوريكم، بحق ما صورتهاش كلها. تغدينا ماشي اليوم، ماشي في هذا الفيديو هذا، تغدينا عند ماما الرفيسه، ايوا حطاتها وصورتها لكم، ودابا نوريها لكم. ما شفتهاش. سليمة اختي جابت لنا القهوة تبعها حتى انا تبعها الكوزينة كدير لنا قهوة. دابا بحال دورات معايا غادي نشرب قهوة انا وماشية هي هذيك، ماشية جيابي عامرين شبعانه فلوس الحمد لله. الله اجي نجلسو، الله يا ربي. ايوا اش كتعاودوا؟ كلشي في امان الله. هيا جات، وعلاش كنتي تخليني بوحدي؟ ايوا كويسير القهوة هو هذا، نشربو ونتنشوى عليه. بما انني عمرت جيبي عمرت رويسي. استني شوية كتقولي يلاه جمعي راسك، صافي ديتي الفلوس وسيري في حالك. لا والو ابدا، تنشرب القهوة ديالي ونتنشوى عليها مزيان ونعرفها فين مشات عاد نمشي في حالي. ايوا انا كنيزه هي ما عرفت شنو دايرة لنا الضجيج بهادشي اللي كتفرج، الله اعلم شنو تخربق اللي راه جالسة كتشوف فيه. صافي قلت لها نشرب قهوتي ونوض نتحرك نمشي للدار ناكل، غير ضروري ما ناكل، راه ما يمكنش نمشي هكاك. تعطلت خصني ناكل. مشهوتي بخبيز وزبيده وقهوة، هذه هي فاش شهوتي والله العظيم. الا البنات الا شي حاجة اللي زوينة ملي كتكون شي حاجة بسيطة، راه ما كاينش محسن من الحاجة البسيطة، وما كاينش محسن من ايام اللي كنا كنعيشوا فيها شحال هذه. يا ريت لو كان ترجع، ولكن كلشي منا حنا اللي بدينا كنساوها. ايوا صافي كملت قهوتي ومشيت بحالاتي. غادي نمشي ان شاء الله باش غادي ندير لكم، نشارك معكم الزيتون مشرمل. من بعد ما الزيتون دابا غنوريكم الطريقة اللي كندير للزيتون فاش كيحلى، يعني كنبدلوا له الماء وسيولي حلو. الا بغيتوه مده طويلة ما بغيتوش تبدلوا له الماء ما تبدلولوش الماء، بغيتكم غتستهلكوه صافي بدلوا له الماء واحد 3 ايام ولا كيولي حلو. يا اما يتكال هكا غير بالمليحه، وبغيتو ديروه، انا كيعجبني نديرو محمض، ندير ليه الحامض، ياك هنا دايرة الحامض، وغادي ناخذ هكا وغادي ناخذ الملحة، الملح وغادي اش غادي ندير، هانتوما صراحة اليد والو ما كنقدرش نصوب اليد الاخرى، ما كنقدرش هاد اليد مشات. هذا غادي ندير له هكا. دابا الحامض ما فيهش الماء، انا كنبغي ندير له هكا احسن ما تعصريه، تعصريه شحال ما عصرتيه ما غاديش يعطيك. غناخذ هذا غادي ندير ليه هكا، المهم هنا كان عندي واحد شوية زدتو ليه. دابا غادي نهزو وغادي نديرو هنا، ياك؟ ونهز هكا. كيف ما شفتوا معايا، صافي غادي نعمر ديك القرعة بالزيتون، وغادي ندير ليها ورقات ديال سيدنا موسى، وغندير لها مزيودات نرقدهم فيها. بغيتو حتى الثومه ضيفوها، حتى هي كتجي مزيانه. انا ما كتعجبنيش تطلق فيه الريحة ديال الثومه بزاف. صافي هادشي اللي كاين، انا كملته وغادي ندير ليها العصير ديال الحامض. صافي هكا هذه هي الطريقة اللي كندير ليه. وشرموله كنهز غير القياس وصافي. بغيتوه مثلا تشرملوه هكا ويكون فيه الحامض، يعني فاش تبغيو ديك شرموله اللي شاركت معاكم وتصوبوها، انا غنوريها لكم. غادي بغيتوها تبقى لكم مثلا مده طويلة، غادي ديروا لها الحامض، يعني ضروري ما ديروا لها الحامض وتغطيوها وتخليوها الزيتون هكاك مرقد في شرموله. وهذا دابا انا فاش كنبغي ها كندير هاد الطريقة، وفاش الا بغيت نشرملو كناخذ من هذا وندير له شرموله ديال ديك الوقيته اللي غناكل يومين ولا 3 ايام وصافي. هادشي اللي كاين. هنا كيف ما كتشوفوا ان الزيتون مسلاله اللي دقاها، وكتعرفوا حتى كتحلى، عاد كنبقاو نبدلوا ليها الماء لما كتحلى مزيان، عاد كنرقدها في الحامض، تندير لها الملحة والحامض ونرقدها فيها باش تجي محمضه هكا كتكون. هنايا عندي المعدنوس وعندي الهريسه، وهادو التخلطات ديال هذا كنت خديتهم عند مول الزيتون، بغيتو ديروهم ديروهم، ما بغيتوش ماشي مشكل. عندي هنايا مزيودات، عندي وريقات ديال الرند او سيدنا موسى، وعندي الثومه. دابا اول حاجة غنبداو بها هي كيف شفتوا، اول حاجة غنبداو بها هي الربيع. غناخذ الكمية ديال المعدنوس، وغادي ناخذ الهريسه، وانتم ديروا على حسب شحال بغيتو. وهنايا هادو الثومه، غادي نقطعها وغندير لها هكا. على 4 صافي. وغادي ناخذ شوية الكمون، الكمون باش ما مع بلدي باش ما يجيش، شوية الكمون، انا هادو عندي ما مرقدينش، الا كانوا عندكم مرقدين ديروهم، انا غندير غير هادو هكا. ندير هنايا غير ورقة، نزيد حتى هادي صافي، وغنخلط. دابا غنضيف لهم هاد الحامض، واصلا الحامض هو راه محمض، درت هادو معاهم. نضيف هادشي هكا صافي. وهذا هو الزيتون.